عمك جبريل هاي. عنده جنينة وزارع فيها البرتقال ابصره ده. هاي. هالبرتقال ده قام نجد وتدلع على الفروع. هاي. يا زول نجد بقى تمام التمام، ما عنده اي مشكلة. هلا هلا، وعملت شنو يا سايب؟ عمك جبريل ما زال طبل. عمك جبريل ده شنو؟ ساق اولاده ورحل في الجنينة ذاتها. صباح. صبية ايوه. ايوه. حارس الليل والنهار. هاي. اها، وتاني؟ انا وصاحبي المرضى. ما فارقك شت. ما فارقني يا اخي، ده مأمور كمان يا اخي. وصاحبه. اها. ملصنا عرايا زي الله ما خلقنا، شفت كيف؟ وانجلخنا لك بالطين ده من راسنا ليك رعينا. شكيت محنك على الله. الكلام ده بالليل يا البلولة اخوي. كويس. انجلخنا لك بالطين. هاي. وعمك تاري شنو؟ قاعد بعنقريبه هناك بالطرف. طرف. اي طرف هاي. وخشينا انا وصاحبي منو؟ المر. المر. اها. بس قولت ها عليك كمان الله، عمك جبريل ده 7 ايام راقد في الاسبيتاليا، حمى حمى تاني اسبوع الليل والنهار. وطبعا ال7 ايام دي انت والمر رعيتوا رعي جد. رأينا شنو يا زول؟ اها. والله ما شبعنا، مش جنينة دي كاملة وبرتقال. والله العظيم يا مليوه ويا البلوله ما شبعنا، والله ما فضلنا فيها غير صفق الشجر بس. الكتل. بسوم. آه. قوم هذا الخيط طربق بالسيف هذه، امشي الدكان جبنا 17 بارد. لا شنو؟ بارد بارد من الدكان 17. ما انا ما بعرف الحلة دي، ما اعرف لي في اي دكان يا فضيل اخوي. مي داير هذا الشيء، شفت المجرى اللي قدامنا ده، امش من تالا وامش لا قدام، بتلقى في اخر الحي دكان اسمه دكان عمر. في كليب؟ ما في، شفتها بها محايمه ما في. القروش. نزل ايدك يا اخي، انت بتخيل يعني احنا نرسلك ونديك قروش؟ لا والله حاجة. قوم امشي عليهم رسالة، قوم. بمشي بمشي. هاي. قوم اقصوا. قوم راح قوم معي. الدرب واضح عمي سايب. امشي وراك. دكان منو؟ عمر. عمر. ماشي. هاي. على وين كان الله هون؟ والله صاد الحلة. ابيتنا مالك يا اخي؟ هذا هاي نبقى علي المراسيل الجنس دي، انا هناك في الحلة شيء كرهني غير المراسيل ما في، اجي القاها هنا تاني هاي هنا ده. هاي لك هنا قسوم، هسع ما في باص ذات واقف في الموقف، الباصات فاتن كده فيت، والصباح بدري بنخليك تتفكفك. لا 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 اخوي، انا بيت في الموقف وبعد ذاك بتفكفك. تعرف تجي؟ توبه. تعرف تجي؟ توبه. لحبوبا.